السلام عليكم، حياكم الله. اليوم ويانا عندنا حلقة نبي نتكلم فيها عن ال entrepreneurship اللي هي رياده الاعمال. وياي زميلي فهد المطيري، طالب ما شاء الله عليه، لا اله الا الله، فتح له business وعمره 20 سنه، فتح له business وقام يطلع ارباح من ال business، وهمن طالب شاطر في الجامعه. فهد، شلونك اول شيء؟ شو تمام. اخبارك؟ الحمد لله، طيب، خير. اشرح لنا شنو ال business مالك؟ ال business اتوقع راح تعرفه من اسمه، Desert Coffee. Desert Coffee، الكافيه. إيه، الكافيه اللي هو كافيه لكن بفكره جديدة او بطابع جديد. طلعنا خارج الاطار اللي هو اطار انه تروح تاجر لك محل وتدفع على الديكورات وعلى الشغل هذا. لا، انا اختصرت الموضوع هذا باني حولت محمية زراعية في المزرعه، مزرعة خالي، حولتها من محمية زراعية الى coffee shop وبطابع ريفي، مو decoration، بطابع ريفي حقيقي. ما شاء الله. زين، واخذت هم من الاسم واستمريت عليه. زين، والفكرة هذه كانت نوعا ما جديده، حيث ان هم بعد شفت كافيهات في المواقع التجاريه، المحلات التجاريه، وهذا قامت تاخذ نفس الطابع. ما شاء الله، يعني تقدر تقول انك بلشت ترند ويا ال coffee shops يعني. تقدر بهالطريقة. تقول اي، بلشنا. ما شاء الله عليك. الحين السؤال المهم، انا شخص عندي business بالعقار، عندي مكتب ما شاء الله، عقاري، تبارك الله. وهم ان انا طالب نفسك، وانا وحشتني وايد مشاكل من ناحية تنسيق الوقت وال organization وهالسوالف، يعني انه ياخذ وقت وايد. فشلون انت تعاملت ويا هالمشاكل؟ إنك تنظم بين حياتك العملية والدراسيه. صحيح، المشاكل هذه زين اللي تواجهها، خصوصا بانك توازن الدراسة وتقابل مشروعك التجاري، شوي صعب، يعني الاثنين يحتاجون مجهود. انا لا، الحمد لله، يعني منذ الصغر، من ايام الابتدائي ومتوسط ثانوي، كانت لي مراحل تجاريه، بلش من مستوى صغير بالبيت بين الاهل الين ما بلشت مشروع حقيقي. اوازن بحيث انه يكون عندي ال syllabus مال المادة اللي هو اقرا متى تواريخ الامتحانات. الامتحانات وال assignment ات. وايضا ال assignment ات وال midterm، وشوف كميتهم، اخذ نظره عامة عن الكمية وما قبل الاختبار. انزين، اكثف تركيزي. و already يعني انا داش المشروع مو لحالي، معاي شريك. انزين، المشروع تاسس معاي شريك، فاختيار الشريك هذه خطوة مهمة. زين، خصوصا انه يكون شريك ينفعك. ف لما دشيت مع الشريك، انزين، اختصر علي موضوع كبير، يعني حزه الاختبارات عندي عندك واحد يشيل عنك. اي، يشيل عني، وهو ايضا طالب في حزه امتحاناته يشيل عني، خصوصا انه هو في مجال تعليمي اخر وانا في مجال تعليمي، يعني هو بجامعة وانا بجامعه، فيختلف الاوقات، يعني بيننا تكون اسبوع فرق او اسبوعين. الوقت اللي أنت فقدرنا عندك ننسق بالضبط. الوقت بيننا. زين، وكان يعني في مساعدة يعني هم من الاهل والاخوان اللي يجون يجابلون المشروع، ولكن ما يجابلونه كثري او كمشروعهم، لكن اختصروا جزء كبير. زين، جزء كبير حيل، وهذا الشيء على قولتهم لازم نذكره. مساعدة الأهل هذه لابد منها، الأهل الله يخلي لك والأصدقاء إياها على إن شاء الله قولتهم. يا رب. فلا اختصروا علي مشوار حيل طويل. هو اللي بالنسبة لي انا هم عندي شريك بال business مالي، ونفس ما انت قلت، انت تحتاج شخص حق الاوقات اللي انت ما تقدر تروح فيها المكتب او ما تقدر تجابل فيها يعني زباين او ايا كان، تحتاج هذا الشخص وياك، وهو ال co-owner يعني وياك، يعني هم هو صاحب المشروع. ولازم تكون في مرحلة ثقه، وهم انت مو بس تاخذ صاحبك، يعني لازم تاخذ واحد يفهم بالشغل. على بالنا تقدر تتكل عليه وقت اللي انت عندك امتحان فيزياء وما تقدر تجابل، تروح تسوي لك قهوة حق احد، عندك امتحان فيزياء ما تقدر. بس ما شاء الله عليك، انت بطلت مشروعك بشهر 12 او شهر 1؟ شهر 12، صح. 2022. 2022. يعني انت مرحلة التنسيق اللي انت دشيت فيها بحياتك، تنسيق وقتك وتنسيق جدولك كله، بلشت هالسنة، يعني توك جديد عليها. بس ما شاء الله عليك لما تسولف فيها تسولف كانه صار لك سنين تسويها. صحيح، ان دشيت المجال واحتكيت مع الخبرة بالمجال هذا وهالخبره في المشاريع. انزين، اللي لهم اكثر مشروع، خصوصا انا اركز على اللي كانت عندهم مشاريع افشلت او خسرت. انزين، اشوف شنو اغلاطهم، شنو الاغلاط اللي غلطوها. انزين، فاخذ الفكرة العامة واقعد اطبق، اتحاشى هذه. وشيء طبيعي. لما اخذت من اغلاط، هم طلعت انا عندي اغلاط واجد. اكيد. والحمد لله قدرت اتعدى المشاكل هذه وكملت واستمريت في المشروع. يعني انت تشوف وين الناس طاحوا بالحفر او وين الحفر مثل ما تقول. اي تتفاداها. نتفاداها، وايضا طحنا في احنا حفر جديدة وعلمناها غيرنا. ايوه صح. انت اول شيء شنو تخصصك بالجامعة؟ biomedical engineering، هندسة طبية. الله يعينك. الله يعينك. لا سهالات ان شاء الله. التخصص هذا جديد، تكلمنا فيه احنا بحلقات اللي طافت، التخصص جديد بالجامعة هذه، شنو اللي خلاك تختاره؟ بالبداية انا اخترته لانه شيء جديد، شيء يعني يتميز، يعني خرجنا عن اطار الهندسة المتعارف عليه بالكويت. زين، بحيث نسمع عن اكتفاءات زين في التوظيف، وصار يعني مجال معهود، ما صارت يعني ياخذونها الناس كدراسه هندسة حقيقية، صارت كمسمى. صحيح، لان كثرت عدد كثرت، لان بالنسبة لطلبه العلمي اسهل شيء ممكن يدخل هندسة، واغلب الناس تدخل على مسمى. صحيح. ف انا متعود ان ما اكون تحت اطار واحد في حياتي الشخصية وفي حياتي الدراسية، فحاولت لا اني اغير عن الناس توجهاتهم، فاخترت هندسة طبية. انزين، وخصوصا ان على قولتهم انا كان ببالي ما قبلها تخصص ثاني طبي، ولكن ما الله كتب لنا، فاندمجت هذه الهندسة انزين والمواد الطبية مع بعض في تخصص واحد. نعم. بس المجال صعب، المجال وايد صعب وياخذ وقت، لان انت قاعد تدرس فسيولوجي والسوالف هذه، anatomy، مع المواد الهندسية، وعندك business. صح. فتنسيق وقتك يعني مصيبة يعني. صح. انا ما انظر الى المشكلة هذه، او ما قاعد اشوفها كمشكله. انا قاعد اشوف الامور هذه كحل، ما اجي اركز على المشكلة، لا. خلاص عرفت اساس المشكلة ومضمونها. خلاص قاعد تفكر بحلول لها. حلو. لا تفكر في المشكلة نفسها. okay. لان لو نقعد نفكر بالمشكلة اكثر من مرة ما راح تلقى حلول. صحيح. بينما هم لو ما حصلت على الاقل تكون راضي من داخلك ان انت سعيت. صحيح. السعي هذا انا عندي شيء مهم في حياتي، سواء كان في طلب الرزق او في الدراسة او في الحياة، يعني اسعى اني القى حلول، اسعى اني اجيب اعلى درجات، اسعى اني، فهذه على قولتهم هم لو ما حصلت اللي تبيه لا راح تكون مرتاح من داخلك، مرتاح من داخلك لانك انت سعيت. صحيح. خلاص انا سويتها لكن ربي ما كتبها لي. نعم. زين، قد تكون خيره لي. هل انت لاحظت الشغلة هذه بدراستك، انت درجاتك نزلت او مستواك الجامعي نزل؟ اي نزل، انزين، لكن ما نزل الشيء اللي توقعته، نزل شيء بسيط، وقدرت، قلت لك مثل ما قلت لك انا اطالع المشكلة والقى حلول لها. فلما نزلت لها الحمد لله قدرت ارد ارفعها من جديد. عرفت شنو الاغلاط او شنو الثغرات اللي كانت موجودة، قدرت اني اعدلها، قدرت اعدل اللي اقدر اعدله واللي ما اقدر اعدله قاعد احاول واساله. التوقيت او طريقه تنسيق وقتك، الواحد يقدر يحط له خطه. تحط لك خطه، هذه خطوة سهلة، انك صحيح. تمشي على الخطة هذه هو الصعب، انك صح. تكمل عليها، لان عادة يعني انت بفترة توك طالع من امتحان، توك مخلص assignment صعب، توك طالع من الجامعة وراد بيتك، فبس خلاص تبي ترجع بيتك، تبي ترتاح شوية قبل ما يبلش اليوم اللي بعده، وبترد الجامعة مرة ثانية وبتسوي هذا كله من اول جديد. فشوي انا حاشتني صعوبة اني انا اكمل على الجدول اللي سويته حق نفسي. يعني انا قدرت اني انسق جدولي بحيث انه عارف شنو راح اسوي خلال 16 ساعة اللي انا قاعد فيها باليوم، وين راح اروح، شنو راح اسوي، وكيت وكيت وسوالف، متى راح اكل، متى ما راح اكل، متى راح اروح النادي، يعني امور كثير. بس اني اظل بالخطة كانت وايد صعبة بالنسبة لي، الا بعد ما تعودت. هذا الامر وهذا الشيء لازم يبدا انك انت تقاوم نفسك. انزين، تقاوم النفس، انزين تروح تقوم، لا تقول من داخلك انا مالي خلق اروح اقوم، لا روح قوم، حاول مرة مرتين ثلاث، يمكن تقطع فترة وترد كمل. انزين، هذا يعني صح، هذا شيء صعب بالبداية. اي نعم. لكن في المراحل القادمة راح يكون خلاص شيء روتيني سهل، راح تقدر تستمر عليه. انا لاحظت ان لما انا بلشت اني اسوي كذي، اني اطلع من مرحلة الكسل واقاوم التعب اللي قام يحوشني، يعني عرفت انه مع الايام قمت اشتغل بساعات اكثر، يعني اقدر اشتغل ساعات اكثر شوي شوي، يعني كاني قام اقوي شلون بالنادي كل شوي قام تشيل اوزان اكثر. نفس الشيء احسه. السلام عليكم. اليوم راح ناخذ لنا جولة حلوة بال campus store مال AIU. الحلو بال campus store هذا انه متوفر كل طالب محتاجه حق حياتك الجامعية. مثلا بالنسبة لي انا اكثر شيء يعني انا استفدت منه من ال campus store، انا متعود اني اخذ لي قهوة ويجي من البيت، بس اطلع من البيت اخذ قهوة ويجي لك الجامعة. وانا جاي بعض المرات وصارت اكثر من مرة طيحت القهوة على ثنيتي، ما اقدر ارجع البيت، دشيت ال store طقت لي واحدة من الفنايل وانا اللي ماشي على طول. افضل شيء ان الجامعة توفر كل هالسوالف، ومو بس هذا، توفر لك بعد وايد شغلات. اول ما تدش من الباب راح تلقى هذا ال mural، هذا موجودة كل الشغلات اللي تبيعها الجامعة، فانت تدش تشوف اذا الجامعة تبيع اللي انت تبيه ولا لا، وتدش وتاخذه. اذا مو موجود راح تعرف اذا هو ما كان موجود في هذا ال mural. فمثلا يعني هذا ال cup اللي انا عاجبني الصراحة، او تاخذ لك هذه الكره تتمشى تشوف لك شنو بعد توفر لك ال campus store. مثلا عندك هني قام نمر حاليا على ال lab coats مالوت ال biomedical engineering، هم الوحيدين اللي يستعملون هذه لانهم هندسة طبية، احنا ما ناخذهم الصراحة. بعدين لما تكمل شوية راح تلقى ال engineering manuals، هذيلي lab manuals اللي انت راح تحتاجهم حق كلاساتك مالوت ال lab. تكمل شوية بعد تلقى الكتب. الشيء الحلو في هذا ال store انه هو نسقوه كانه مسيرتك الدراسية بالجامعة. تبلش اول شيء بال foundation انجليزي، تروح حق year 1، year 2، year 3، year 4، توصل لوين؟ للدبلومه، diploma courses اللي هو تقريبا للتخرج. نكمل شوية سيده راح ندش بال engineering section، القسم الهندسي، وين راح تلقى اماكن او وين راح تلقى الكتب الهندسية عادة، مثلا ال MATLAB وكتاب Thinking Like an Engineer، شلون تفكر كمهندس. كمل شوية سيده تلقى مني ال store قسم هذيل الاربع اقسام علشان يخليها اسهل لك انك تختار كتابك. قسم هذا حق الهندسة، كتب الهندسة، عندك مني حق arts و sciences الفن، حتى يمه تلقى الكتب الهندسية او حق ال graphic design الهندسي. بعدين عندك الادوات الرسم والفن كلها موجودة مني، كلها يم ال section مال الفن. تكمل شوية سيده تلقى الادوات الهندسية اللي انت راح تحتاجها في كلاساتك. شوية بعد سيده راح تلقى ال merchandise اللي عندنا بالجامعة، المقات اللي كلها موجود عليهم Eagles. Eagles هو شعار الجامعة، احنا ال Eagles، AIU Eagles. كمل شوية بعد مني راح تلقى الكاشير اللي انت تبيه، تيجي هني تدفع وتتوكل على الله. هذا اللي يوفر لك اياه ال campus store. الحلو فيه انه هو صغير، تشكنه صغير، تاخذ لك كل اللي انت تبيه وتتوكل على الله بسرعة، ما تتاخر على كلاساتك ولا شيء. انا صراحة وايد اجي هني علشان تنسى ما تدري، فتيجي تاخذ اللي تبيه وتروح. سؤال، هل الجامعة ساعدتك؟ اي نعم. قدمت لي مساعدة، خصوصا Miss اشلي. في وقت الفعاليات او في وقت ال event ات في دعم للطلبة، اللي هو ان تجيب مشروعك زين وتبلش شغلك. جبت يعني مشروعك الجامعة. جبت المشروع لكن بشكل اصغر، وحاولت اني احافظ على الهوية مثل ما هو موجود بالكافيه. ايه. فكان في احتفالات اليوم الوطني. والحمد لله جينا هني واشتغلنا، ولقيت هم زملائي اللي عندهم مشاريع، وايضا كان في booth ات. يعني الجامعة نفسها؟ اي الجامعة قدمت وفرت لك طريقه عشان تسوق. اي وفرتها طبعا، رغم ان ترى هذه الطريقة او ال booth ات في ال event ات هذه تكون لها رسوم. نعم. يعني في الاماكن الخارجية، اما الجامعة لا، هي وفرتها للطلبة فقط، اللي عليك تجيب مشروعك وحط شغلك وبلش. يعني حتى ما اخذوا منك مثلا اجار حق ال booth اللي بيسوي لك اياه ولا شيء؟ ما، بالعكس. الحلو بالجامعة انها توفر لك كل الحريات اللي انت تحتاجها وكل الطرق يعني والسبيل علشان تطلع تسوي شيء، تنجز شيء جديد، انك ما تكون نفس باقي الناس اللي بس كم يمشون بخط واحد. انا اخلص ثانوية، ادش جامعه، اروح ديوان الخدمة واتوكل على الله الكهرباء والماء. اللي خطوة بس لا، هذا لا هم المجال هذا يقدر الواحد. يبدا فيه؟ حاليا في طلبه وايد هم قاعد يدشون في ال part time وما ادري شنو، يعني مو نفس قبل. الحين الناس يبون صح، الناس يشتغلون، يبون قامت- يسوون شيء، صارت هبه بعد يعني. لا مو هبه، ال part time اغلب الطلبة اللي اشوفه ياخذونه في ناس داشه عشان تكتسب خبره. خبره عمل، نعم. اي خبره عمل، وايضا خصوصا لما تدخل مع شركات ناجحة زين تشوف طريقه ادارتهم للمشروع كله كامل، سواء كانت شركة عقارية او شركة طبية او شركات اخرى تعليمية مثل الجامعة، فتقدر تشوف شلون طريقه ادارتهم. نعم صحيح. من هالناحية انت تقدر تاخذ الخبرة هذه. عندكم part time حق طلبه مثلا؟ في الوقت السابق لا، في الوقت الجاي ان شاء الله. ان شاء الله يا إن رب. شاء الله. الله يوفقك ان شاء الله يا أخوي. اجمعين ان شاء الله. شنو ممكن تنصح الطلبة اللي ودهم يفتحون business؟ انصح انه يبدا business، لكن مثل ما قلت لازم تبلش تضغط على نفسك شوي. انزين، وما تنظر الى المشكلة، لا لازم تروح تشوف الحلول. فلما تشوف الحلول صدقني راح تلقى ألف طريقة وطريقة انك تواجه الصعوبات هذه. فبالعكس انصح، والخسارة في المشروع هذه لا يعني خسارة، هي تكون خسارة مادية لكن مو خسارة ثقافية، بالعكس او ثقافة علمية. هذا الشيء تتعلم منه، انت عرفت شنو الثغرات، فلما تبي تبدا وراء مشروع ثاني يكون already عندك الخبرة الكافيه. حتى لو ما كانت في نفس المجال. بالعكس ابدا روح، مو صعبة، دام انه قدر غيرك قدر يسويها انت ليش تقدر. انت ما تقدر؟ صحيح. بالنسبة لي انا لو انا كنت ابي انصح، انا اشوف ان الواحد عنده القدرة انه يدش باكثر من مجال او يدش باكثر من شغله في حياته. مو معناته انك انت طالب جامعي معناته ان انت ما تقدر تسوي شيء ثاني، سواء كان تمارس هواية او تبطل لك business نفس ما تفضلت، ايا كان انت لك عندك القدرة انك تنسق وقتك وتسوي شيء زيادة تبدع فيه تطلع فيه. ما له داعي انه يكون في قيمة ماليه، بس على الاقل انك تسوي شيء زايد. بالنهاية راح تحس يعني انجاز، بلذة ان شاء الله. صحيح؟ صحيح. يعطيكم العافية، ان شاء الله تتابعونا بالمرة الجاية.